استنساخ محض. ايش؟ ايش طلعتي بالتلفزيون؟ حلو. والله؟ حلو. هاي من شو وقت؟ 18 آذار. مال آذار؟ اي 11 آذار. عجيب ما حد قال لي من. اي والله هو راد يعني. من كتبوه بالوزارة أنا كامل. احتفظ بيها النسخة حتى تقول لهم فلان تاريخ أنا تمنيت وفلان تاريخ تحققت أمنيتي بدون ما حد يجي بالصدفة. إذا هسه توقف بهالشكل حتى ناخذ صورة. ها؟ جبت لي هدية ماما جابت لك إياها من أنت صغير؟ هي أيضا أقبل هديتك. أنا صرنا أصدقاء بعد خلاص، هي أنت تقبل مني هدايا وأنا أقبل منك هدايا. هالشكل مو اتفقنا؟ وأنا أنطيك هدية مال هذه بدلة مال عسكرية. بدلة مال عسكرية؟ يا يمه يا يمه يا يمه. جديدة. الله الله الله. تخبل. نظيفة. تخبل ونظيفة. يا يمه يا يمه يا يمه. يا يمه يا يمه. كلكم كرم العراقي، خلي يجيبون الهدية مال ياسر. جيب عبد. جيب ياسر هو يروح. آية الكرسي. تشكر يا ياسر، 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 تشكر يا ياسر. تشكر.